يا الدراري، فيديو جديد غنشوفو التكمله ديال لاش تي ام ال. نشوفو درس مهم جدا جدا وهما لي فورمول. الفورم شنو هي الفورمول؟ هي مثلا ملي كتبغي كنعطيو الحق لوتيزاتور في لاش تي ام ال يدخل لينا شي دي دوني، يعني هادشي كامل اللي شفنا حنايا كنديرو. دابا غنعطيو لوتيزاتور البلاصه فين يكتب لي زينبوت، بحال ملي كنا كنديرو في مثلا في لونغاس سي. داكشي كتشوفو كنديرو ليه واحد الميساج وهو كيدخل المعلومات داك. حنا اليوم غنعطيو الحق يختار لوتيزاتور اللي بغا، يكتب اللي بغا، وداكشي كامل في لا فورمول. اول حاجه كتجيو لنا بادي باينه. اش كتكتبو فورم، كتب فورم. هاد الفورم هي اللي كتشد لي واحد الاطار. دابا مثلا هذاك اللي كيقولك مثلا فيسبوك دخل لي مايل ودخل مود باس، مثلا هذاك فورم فيها دي زينبوت. لي زينبوت هي كيقولك دخل ليا شي حوايج، هي اللي كتسمح ليا دخل. شنو هي الفورم؟ عندنا هنا فورم، ركز معايا. الفورم داخل منها كاينين شنو هما دي زاتريب. شنو كاين الاكسيون. شنو هو الاكسيون؟ اكسيون هو واحد لاباج اللي كنسجل فيها، ملي كنسالي داكشي وراك كنبغي نصيفط، كتمشي كنمشيو لهاد لاباج. حنا نشوف مثلا غنديرو تيست. هذيك لاباج الثانيه اللي عندي شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا الميثود كاينين دو ميثود. كاينه ميثود بوست و جيت. احنا نعرفو شنو هي بوست و جيت. بوست كتخبي لينا لي زانفورماسيون اللي كندخلو، كيتخباو ما كيبانوش هنا، ما يبانوش لينا هنا في الفوق. اما الا درنا جيت غيبداو يبانو لينا لي دوني. حنا نشرح يعني هادو هما. طيب غنديرو مثلا بوست، نديرو جيت بهداك. دابا درنا ميثود. شنو غنديرو دابا غنديرو لداخل الفورم. شنو كاين بزاف الانواع ديال داخل الفورم. كاين لي زينبوت والانبوت، فيها بزاف ديال لي تيب. كتكتب بحال هكا انبوت، كيعطيك بحال هكا. شنو كدير فيها كاين تيبات بزاف. النيم كتعزل، مثلا غنقول ليه دخل نو، دخل سميتك، غادي نسميها نو ياك. هنا غنديرو تيب تكست. شنو تيب تكست؟ ملي كدير ريفريش شنو كيطرا؟ كتلقى داك واحد الزون دو تكست، عندك الحق تدخل التكست ديالك. هنا باش يعرف شنو يدخل كتكتب اي حاجه. هنا كتجي تكتبها نتايا هنا شا كتكتب هنا. عطينا دابا الحق نكتب اللي بغيت. انا كنكتب دابا هذه هي تكست نيم نو. كاين عاوتاني كتقدر دير فاليو. كاين واحد بروبريتي اخر سميتها فاليو. شنو هي فاليو؟ هي نكتب شي لعيبه نلقاها مكتوبه ديجا. نكتب مثلا سفيان غنلقاها ديجا مكتوبه. دير ريفريش شا تكتبات. انا نمسح عندي الحق نكتب اي حاجه. وكاين الفاليو الاولانيه ديالها كتكون انيسياليز. كاين واحده اخرى نديرو لا فاليو. كاين بليس هولدر. شنو بليس هولدر؟ هي نقدر انا نحيد هذا النو ونبين ليه لو نو، ولكن بلا ما نكتبها بلا والو. تكتب وكيد ما ديما بغي نكتب تمشي هانتوما تفهم. ندير بليس هولدر نكتب نو شايطره. تكتبات ليه نو، وكان غيبدا تكتب غتمحى هي وغتكتب داكشي اللي كاين. هو عطات هذه بليس. كيما شنا تيب. كاين تكست، كاين انبوت واحد اخر تيب باسورد. هذا اللي كدير ليه بحال هكا. تيب باس بديتش. وشتي هو تحط ليا حتى ندير لي بليس هولدر. نكتبو باس باش يعرف شنو غندخل. انا غنبدا نكتب ما غاديش يبان لي حيت باسورد. تيب باسورد ما كيبان. النيم نديرو باسورد. هاد النيم حنا نعرفو شنو الطبيعة. كاين تيب واحد اخر. كاين بزاف لي تيب. كاين مثلا تيب فايل.
هذا هذا كتبغي تشورك بحال هكا كيقولك زيد شي فيشي تيليشارجي هذا كيتيليشارج. هادشي غنشوفو في البي اش بي، وهنا كيتيليشارجا صافي كيعزل لي فيشي. كاين عاوتاني كاين بزاف. كاينه هذيك ديال تشيك بوكس. شاف ديك العلامه باش تعزل دي مثلا حيت شي بغيت تعزل هذيك كتكروشي عليه. هادو كامل ديزين بوت تقدر ديرها هكا. تشيكت تيترو شنو هي تشيكت ترو؟ هي مع غندير ليها غنلقاها في هذيك فيريفي. علاش نحيدها ولكن هي في الاول كاينه فيها. كاين عاوتاني هذوك عندك الحق تعزل واحد من بزاف ليست تعزل منها سميتها سيليكت. تكتبها سيليكت داخل سيليكت كتكتب لي اوبشن مثلا واحد اي حاجه مهمه باش مثال. ها شتيها طن تعزل اللي بغيتي. هادي هما زين بوت كتهز اللي بغي. وشنو كيطرا ملي كتبغي تصيفط هادشي كامل كتصيفطو بواحد البوطون. هاد البوطون تا هو انبوت كتكتب انبوت وكاينه تيب هو تيب اش كيقولوا ليه ساب ميت. هاد ساب ميت مهمه جدا. شتي كتورك على اونفوي كيمشي ديك لاباج اللي قلت لكم قبيل. ديك لاباج اللي قلت لكم مشى لينا ديك دار بها ديك المثال ديال ديك النهار ديال لي طاب. كيما كتشوفوا عندنا داك النون باسورد ما كتبت فيهم والو. انا نكتب مثلا نكتب سفيان نكتب واحد الباسورد انا نصيفط شاف ديال سفيان وباسورد بان وكلشي. وداك الشيء اللي كتبت انايا انا الا درت هنا بوست ما يبقى يبان والو. انا نعاود نرجع ندير اوفوي شتي ما بقاش كيبان لي داكشي. هذاك هو الدور ديال بوست ما كتبينش لينا المعلومات ديالنا. ومهم مزيان هذاك تكتبوا كل وحده سميتها وهنا ديروا بحال هنا سيليكت ديروا ليه النيم حيت النيم هو اللي كي بحال كيجمعهم. بحال ملي كتبغي دير شي مثال مثلا غتشوف جافا سكريبت فاش لعب مثلا شي واحد جاوب على شي سؤال من هادو شنو غتعزل منهم. شكون هي هذه اللي تعزل هي اللي النيم ديالها كيكون فعل. كديروا لهم شي وحدين اللي فيهم بحال العجله بحال تشيك بوكس كديروهم نفس النيم. وهذيك اللي باش يعرفوا هذيك اللي تشيكات هذيك اللي فيها العلامه وفيها نفس النيم. حيت الا درنا كاملين بنفس العلامه ما درنا لهم النيم مختلف غنقدروا نديرو تشيك كاملين. اما تشيك بوكس اللي كدير لهم النيم وحده كتشيكا وحده. نشرح غنديرو مثلا هنا في تشيك بوكس ديرو شي مثال ونسميوها هاي كاينه هادي وهادي. هنا كنديرو بي ار باش يرجع للسطر. المهم هنا كاينين هاد 3 شيء كاملين دايرين كاملين متشيكين حيت عندهم هذاك كامل. هذا عندهم النيم نفس النيم حيت غنعرفو حيت هما كيمثلو حاجه وحده خصك تعزل فيهم وحده فيهم ولا بزاف على حسب نتايا. هذاك مثلا الاكزرسيس ولا هذاك اللي دار الكود باش يعرف داك غيرجعوا لي دوني
هو غيعرف اين وحده فيها. كاين عاوتاني في بوطون، كاين هنا انبوت دوك اللي دايرين وكتشيكيهم سميتهم راديو. شا هاديك اللي كتشيك عليه. فين نديروها بوحدها حنايا للاخر. ديرها واحد النيم. شا يا كتبدل. الا درنا مثلا هذا نديرو ليه كل واحد بوحدو. تالالا شا كاملين كيتشيكاو لينا، خاصنا كل وحده بوحدو. ولكن هنا الا درت ليهم نفس النيم خصك تشيكيها وحده. غزل ليا سيدي وحده، غزل ليا وحده حيت عندهم نفس النيم، حيت انا راجع ليا لوحدي. وهادو هما لي زينبوت اللي كاينين. وكاين واحد اخر اخرى هي ريزيت، هي اللي كتسيبريمي. كتب ريزيت. هادي باغ ديفو تكتبها، تقدر تبدل ليها السميه ديالها. انا نكتب اي خرابيقه نديرها هكا نديرها شو انا غنوضك كلشي يتم حالي. وبالنسبه لهادو هادي تكتبت لي اونفاي ما كتبتهاش انا غاداش انبوت ساب مايت صافي. وكاين تقدر تبدل دير فاليو وتكتب اللي بغيتي ساند مثلا هاي تبدلاتي. يعني حتى تقدر تبدلها بنفس الطريقه. يعني هذا هو لي زينبوت ضروري تدخلهم كاملين في واحد الفورم، حيت باش تفرقهم تقدر دير دو فورم. ولكن نتا هادو كاملين ديال هادي كلهم بوحدها. تقدر دير فورم بوحدها فيها كاع لي هادوك ديالها، وتقدر دير وحده حدها ولكن فورم مختلفين كل فورم بوحدها. وهنا كما قلنا الاكسيون هو اللي كتنورك على اونفوي كنمشي ديك لاباج. وهنا شرحت في واحد الفيديو كيفاش كتتم هذه العمليه في الاش تي ام ال والسي اس اس وبالجافا سكريبت. يعني تندوز جافا سكريبت، انا شارح اللي فاهم جافا سكريبت يجي يشوف الفيديو. انا نخلي لكم هنا ديال فورمولير كيفاش تكون تستوجب جميع الخاصيات. يعني خصك تكون انت تكون درتي كلشي، مثلا عمرتي النور الباسورد وعمرتي كلشي هذا باش يتصيفط داكشي. ماشي الا كان انت غلط شي لعيبه ما تصيفطش هذيك الفورم، ما تمشيش لاكسيون. هذا اكسيون ما تمشيش لاباج. حيت انا واخا دابا نعمر والو علاش ندير دابا الكيت باش يبان لي. انا ما ندير لا باسورد لا والو. مثلا خصني نعمر انا كلشي. انا غندير هذيك سند شا مشى لينا نو بوز كاين باسورد ما تكتب لينا والو. وداكشي الاخر ما دار فيه والو. خلي شو خاوي ما خصوش يتصيفطوا. وكاين بالجافا سكريبت هي اللي كنديرو بها هاد العمل. اش تي ام ال اللي قلتي ليها كدير هي ساهل. هادشي ساهل. المهم كنتمنى يكونش في الفيديو كان طويل حيت هذا الفيديو مهم وشرح مهم. قربنا نسالو الاش تي ام ال غنبداو السي اس اس. يعني من بعد الفيديو شي جوج فيديوهات غندير اخرين في الاش تي ام ال يمكن. و صافي وغادي نبداو الجافا السي اس اس. سالو السي اس اس غتكون حتى هي شي وقت ديالها ديولا شي داكشي الاساسي ديالها. دير شي فيديو فيه مزيان عامر نيت شي 15 فيديو ولا 10 ولا 12 ولا 16 مهم. ومن بعد ندوزو جافا سكريبت لا تكون شويه طويله في طويله بزاف. اللي فهم السي ولا الكوريبت تجي جافا سكريبت صافي. راه كنتمنى يكون عجبكم الفيديو شي فيديو قادم. يلا تهلاو.